الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة أخرى من حلقات برنامجكم تاريخ الإسلام في المغرب. وصلنا عند الدولة الإدريسية وتحدثنا عن نشأتها وقيامها مع المولى إدريس الأول. بعد المولى إدريس الأول سيأتي المولى إدريس الثاني. خلال عهده ستعرف الدولة الإدريسية بداية ازدهارا، وبعد ذلك سوف تعرف تقهقرا وضعفا، ليأتي بعد ذلك لتأتي أو بعد ذلك فترة أو دولة كان لها بالغ الأثر في المنطقة، وهي منطقة شمال إفريقيا. نشير قبل أن نتحدث عن الدولة التي حكمت المغرب بعد الأدارسة، نشير إلى أن منطقة شمال إفريقيا كانت فيها دول أخرى ودويلات أخرى، من قبيل مثلا دولة الأغالبة الذين كانوا في تونس، والفاطميون أيضا. ونشير إلى أن الفاطميين كانوا يقال أنهم كانوا شيعة، وبالتالي فإن توجههم العقدي وبالتالي فإن توجههم المذهبي شكل مشاكل عديدة لهذه الدويلة أو لهذه الدولة مع الدول الأخرى التي كانت بجوارها. وفي هذا الصدد يقول المؤرخ المغربي الكبير عبد الله العروي في كتابه تاريخ المغرب أن الفاطميين ساهموا في نشر الثقافة الإسلامية في المغرب رغم التوترات الدينية مع القبائل الأخرى. إذن فكما قلنا أن الدولة الإدريسية بعد نهايتها وبعد سقوطها سوف يبزغ فجر دولة أخرى، دولة عظيمة سوف تحكم المغرب، وهي دولة المرابطين، وخصوصا على عهد الحاكم القائد يوسف بن تاشفين الذي أسس مدينة مراكش. ولكن لن ننسى قبله أن مؤسس الدولة المرابطية هو عبد الله بن ياسين الذي قاد الرباط الذي كان على نهر بمحاذاة نهر السنغال، ونسبة إلى هذا الرباط سميت الدولة دولة المرابطين. إذن فالمرابطون كان لهم امتداد قوي في المغرب، وحكموا المغرب لفترة طويلة جدا، من خلالها قاموا بتثبيت دعائم الدين الإسلامي، وقاموا بنشر الإسلام، وقاموا أيضا بفتح الأندلس، لأن المرابطين امتد حكمهم إلى الأندلس كما قلت، خصوصا في عهد القائد يوسف بن تاشفين. الدولة المرابطية كان لها أثر كبير كما قلنا في تاريخ المغرب الإسلامي، وستسقط الدولة المرابطية وستأتي بعدها دولة أخرى لا تقل أهمية عن الدولة المرابطية، وهي دولة الموحدين، خصوصا مع مؤسسها المهدي بن تومرت. وبعد ذلك سوف يأتي الحاكم الذي حكم الدولة الموحدية وهو عبد المؤمن بن علي، الذي قاد تيارا إصلاحيا دينيا قويا أرخى بظلاله على المنطقة، وساهم بدوره في استمرار رسالة الإسلام في منطقة المغرب الأقصى. وفي هذا الصدد يقول محمد المنوني المؤرخ المغربي في كتابه تاريخ المغرب أن الموحدين أسسوا نظاما إداريا متقدما، أي أن خلال فترة الحكم الموحدي قامت هذه الدولة بتنظيم الإدارة والجيش وتنظيم الحقل الديني أيضا، وكانت فترة مزدهرة حضاريا وثقافيا وعسكريا وسياسيا أيضا، وخصوصا على المستوى الإداري كما قال محمد المنوني. ختاما يمكننا أن نقول أن فترة حكم المرابطين والموحدين أو الدول التي تعاقبت على حكم المغرب بعد فترة الأدارسة كانت فترة غنية بالتغيرات السياسية والاجتماعية والثقافية التي أثرت وأرخت بظلالها على المنطقة، وخصوصا أثرت في الاستمرار أو الاستقرار الديني للإسلام في بلاد المغرب الأقصى. خلال الحلقة المقبلة سنواصل حديثنا عن الدولتين المرابطية والموحدية، لأننا لم نوفيهما حقهما في الحديث خلال هذه الحلقة، ولكن نظرا لضيق الوقت سنؤجل الحديث وسنواصل الحديث خلال الحلقة المقبلة بإذن الله. إلى ذلكم الحين لكم منا أطيب التحيات،
رمضانكم كريم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.